رحمكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد المصطفى خاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سكينة زغنية ترات صدريجي الله سوت أدى المجبركنو حقيقة قاعدة التوبيت ولا شنغراتيجي أخيرا تنتهي صديرة بزدا القرآن رقم ثلاثة قافنا ألف نقبتي. سبيس الزمان الدراسية وممكن ثلاثة كينام نيجي هبلش المجلتك أو عمل ثواب الله نبي ذكر بوكين. ثواب الله سنبابي كرب عمل قبول بوكين. إيشو مثالي شيخ الله بيت سنة محتمل لدو قتسبه قتسبه شيخ بات صدقون شوري. شيخ الله همير الله شروك لجي بوكون تعد بيت سنة محت أمي الله شلون عدم بسبه إنسان السود شيخ قيمة قدر بوكينه. إذن تدا قتسبه أسد شيخ بات إذا ثلاثة همير شوري بعدين ثلاثة شيخ شوري بعدين قتسبه تابوجي هبون راكي بات صد هبون الله سجي حلون إما خس خدو هبون قبول في البوق عمل أي عبادة عاد. هدينا القاعدة العبادة هبيل نتراتش نتلتس النفس كوتشيز كل بوق. أن تلو شيخ هنا بيز كل بوق. تنجي هذا نتلر كودي السول أحمد حاج أفندي مفتي السول تك تسيب قرب تسبيجي بيتشمك أنا شو وتاكل تنجي بيتنا القاعدة ده إنسان سجاق سقوط حاجاتها علم وجانب وتصون بقرب تك بوق. الله قال بوق حقلون قدود الثاي لخا نفسه هردور رجلا الله استغفر رجل تنجي هردور رجلا نوراني يلقي ظلماني يلقي كيف وتيب هردور رجلا حقيقة مريد ركبات أصل الشيء كناني جنس أبو العباد عطف الإخلاص في شيء بوك إذا كناني ركبات أصل العباد أبو القاعدة اللي في الشيء كناني هي شيء شراه لخا هي بنفسكم غزوة تبيالله هي بنفسكم غزوة تبيجي كل لخا هي بطل الرجوع عكس ده أي شيخ اللي بطل الشيء نرجع عكس ده بيجو كل بوق إلا ده هو غزوات هاي سوق خليف لها به وأصل المجاهدة بجهادنا وروح الأصلوجي وملاكها بجهادة الخنق أبي شنت السبرق فاطم النفس عن المألوفات سنجي جيب رونا في المجرجال ده نفس كنت أزوي بقوله أنت نفس سند خلونا بقول ثيك أو خينا وكنجي كنان حتى تما خبرك الله تليجون سنجي عرس عن كنان ما طلع عن تليجون سنجي بطلنا عن كأثان بطلنا شنو هبون ثيك أو ريكون سنجي ثيك أو شنو لبلاهون إدينا قاعدة الروح شربوا نفس أنا ثيك وشيخ لازات شو شنو سنجي إنه شنو جو حق زول شنو نفس يمكن نيجي جول دان دي راغ هبه يبجو كل بوجو يمكن نجول نفس كنت إذا هبه بيشون متعلق بجهته وحملها في خلاف هواها في عموم الأوقات وهيدين جهم نفس مثل سباش تجز كل خا جندي بطل شنو بجول الخلاف هذا كنا نيجي على سو خاصة زمان هذا سوق كي وقت كورب كي تقول عمره يذكر الدين دان دي حاط شنو كل شيء نفس الدان دي. ولا تظن أن تزكية النفس تتيسر بطريق العقل بدون ركض كوجيلا بنفس صني جيب بها وجبين أبون العقل اللي يرقون يتسابق النفس صني كلنا من الإنسان استراك الله كون إدين نفس صني زيدين بها وجبول له سنجني تدري كلا سنجي الشباب جوة المرحلة تشوفنا ياسلي الله سبابي خراب شكول الله سبابي خراب إنستيتوت الله سبابي خراب إنسان سبحان الحكومة الحاط يلد حدود لسكنني چانگو بتيبت إباقة تعز كولتشيس هاي تصالدز كولتشيس وخاصة تشيس وسبيتاتا بيسكولا هيدينغو نتلرغو نفسكي سنجي جيب أخيرة الحدود اللي بوجب أبادي بتليح شوية تجيب حدود اللي بوجب دنيا الخلدها بتليح كور حالتي قلوخ كورو أبادي دائما تليح هاي خيرية الله سنعمة الجنة شوية الحدود اللي بوجب نفس هي بنفس حدورها بيزه هي بكوتسيزه إثيجي هي مثل التربية لو تشي قريونا جندير عقل درقون هب نفس كوتسيزه يدين بها يقول له هب أولوان يعني فإن تزكية النفوس كمعالجة الأبدان حاصلون هب نفس سنجي بيت الرقل دباتشين يسون مثال بقول لشرخة الدروها بيت العدم مثال سنجي فكما لا يجوز للمريض استعمال الأدوية إلا بنظر طبيب حاذق ذي تجربة في المعالجات بهولار بعدين أنترو تشيس جنس الدرابي حط إزريزة
تخترس مالكم قرناني جيو بوجراو جندر حالبيكي جيبوجيو أي براكتيكا جيبوجيو جند داروه بيزي الثالث تخترس تطلون قرناني شرخة تنجي اللي تشني أنتو يهبولار بعدين الدين بوهب نفس اللي أبربجي تنجي نفس سنة تلقي بقرين نخ خاصة أي أورق سبوكا صلى الله عليه وسلم ولي زبز سبوكا علين زبز سبوكا تحيل تعزل حال ثلل جود هب علمه ماثرال جال هب علمه ولد أثرال إدنا تعزل بير بالله الدغوت سنيز كله بنفس ولا رجاء لإصلاحها هب نفس لك ثيال ده كل جهج إلا إنسان أصل إلا بإصلاح القلب ركتك ثنقرناني أي نفس لك تزكناني ركتك تكل بوخا الذي هو كالملك شيخ الجانب خان تنجيبو جب ركبوك لإنسان أصل شيخ الجانب خان عدبجو ولا تصلح رعية إلا إذا صلح الملك تحنج عالم جثك تلر لخط أترى وخان ثك ثنقرناني أي ثك أو بيتر خان ثيال دت أثلي كناني وص عدم البيتسنا قاعدة ثك أو قاعدة ذكي كل العدين إنسان سوراك ثك ترى مخاف الشيخ كي ثك ثيال دي بتشون الله شيخ خالد جانب بوجي براكي عدم زوجته بوجي خانس تريخلم بوجي لكن الجلوك بوزول حقيقة تلقي هنشي هبراك ثك أبيز كنا ننتسا هبراك أخلو تختر قليلو بنتليه راك أخلو تختر سنجي ركلا بريتس ورون كابن الخيس لجوريو جيبجو سنجي ركلت شن يروكون الأنتبي رياء عدل سمعة عدل سنجي عجب عدل هديهنا الأنتبي نتلتسجو هبروجو ساقلهم قديرهم بكلب نتلقو هنا لوطن هبروجهم بكلب هل أنتبي ساخر إذا ثالو تختر قلنا نتليه نفس قطعز كناني هاي راك قطعز كناني خراك قطعز نقول نفس قطعز ويجلو وفي الحقيقة هنشي حقيقة الدقيلة فإن أمر النفس وعلاجها أمر عسير لا يمكن بمرة واحدة حقلون بهم نفس اللي داروها به هلت أدحلتي هبجو تسنجي تسونو خطبون طوال الدروبور لهي بل بالتكرار مرة بعد أخرى تسويل لسخدو تسويل تكرارها بون كده وبيذكر رجوبك لهي نفس اللي داروه وهي تشبهت دابة الحرون تسنجي هم نفس اللي لنا بون بوغي لخا جيب تسنجي تو عمل مقب حيوانات اللي لنا بون بوغي لهي سنجي التي لا تنقض إلا باللجام جيب خدوب أحد ما خدباش ونرب سنجي بوخي زي بوخون خدوب تانغورناني سنجي شاغور النفس وأمرك بالسوء وبوخ قرآن ده بوخو سنجي نفس بوخ لكشل من أمره براب كشل جيب هتو لثم بوجب أورات الله سبيجر راق نتير زودو سماج الروحاني راق سنجي بوخا رات الله سبيجر رات راق كيبون تشخل جانب كيغو راق اللي هي نفس سنجي كتاكل ده جيب كشل خلف هتو لثم بوخ لهب هب كشر خلخون هت ولا بوجي مخال تبهني خون قاسون ثلاثة خدو باتشونار وحيوان ثلاثة بوخ خون باتشول بعدين هب نفس جدين خان كوزي يكون خدو باتشين الثالث شيء قرن الثاني هايكم مكشي الثير وجل كل وجل ثاقو بتقيم كل بوجل هب نفس الثاني متعيش إسكانني الثالث ثازق كرب وتسبيس بين أبوناني منع شهواتها هب نفس الثروت الرجال نقي شوي كين هب فإن الدابة الحرون حقلون على الخل أدينا عمل هيك الحيوان مثل رقعة في بوك أخوات هيك إنما تلين إذا نقص علفها هب حيوان تمخل لبلا نخيل مكوش لبلا جندي يطلب قلت ده برو مخل وكذلك النفس تضل إن منعت مما تشتهي إدينغو إنسان سو نفس كي ثيك أرقل ده يطلب شلون نخيل متعيش لشلون شلون لا هثي يطلب طعام ده برو مخل طعام قولوا بطل نفس بطل وش نبجوخا تنجي ما عدا علاقة بيشان ترى حيوان تدبيخ وكيرز ويقولر بكونا تنجي بوخيز بوخون ذهب قال سجلون كيكل بحيوان مثل متعيش ولا بكونا هيدينكو نتلقوا نفس كي نتلسا بيخيز ورو قدر الله بسم الله الله بيتنا القاعدة الله كون قل تنجي ثابت بيت إلى نجور بتشكين أبو بوخا شو كانية شو ثدوية شو هواية جانب بكونة ثابت بيت كون عندنا القاعدة الله إخت مخلوق كونان شيخ بطل شنجو هبيج أو كوتشارا مخال بنفس كون لنتلي بوخيز بوخون نتلي صدق بتلنا نتلي متعيش ولا بجلون وتسبس يحبوا شهوات سنقطي شوي قبل النفس خذوت على زنتي كل القاعدة أثقال طاعات حمل أثقال طاعتها بيثلو زحمتها براتشي طاعتها بشجر كل بيت هاي الله سيقول فريزة الكاكروكا سنجي سنة العبادة بوكا كنام نجي الله سنتي تسوي للشنة لك أعمالها جود طاعت كوا هاي الله سمتعيتنا بلجو هزو زحمت لباتشي يحبوا لنفس كورثلك قبل السبب لأن دابة الحرون إذا قلل علفها وزيد في حملها وهدينجو حيوانات المصابة مجيجي جيب كرز قلار في الموجب إثليت لو قلت جدها برو مخل
ეთლულ მუღალდასოლები ჰირგი წიკნა ბრო მეხალ ჰებცინგი ოდობი ჩალილა ჰებცინგი ზაიფლულა ჰებ იტინლულა ცინგი ჰებ მოტიაშუნგი ხადუბაჭუნgi თლონილა ედინგო ნითერგო ნაფსკი ცინგი წაყო ჩეხწეზან ქონალი ჰეჭუნანი ურა ყადარას კუნონანი ცინგი იბადათ ათათიგი წაყვა ხულბუგუნანი აი ნითეც იბადათ ათაბურო ან ჰებ ქოლა ნაფსალ ტარი ბაკავ ჰირლე ჰავანალ ტაბაკავ ჰირლურა ან ჰებ ბიჰაჰაბუნ შუშუშლი ადინ ნითეც უტად بقى كثير هيل كون تتس عبادات عتبه خلاص نيم بتصلها العبادات عت نتس امير هبر عن اثو زحمه بنتس راتشنا عن يترجو نفس هواء كش رخص عرف له قوته في المكون لا ابسنج نتل نخبط في المكون لا نتل دخلوا قولين انت شو قبل نفس نشو نتلرو كل شو قبل ان تستعين عليها بالله عز وجل الله سبحانكم يكربق الله يبغوا الله استهدي بغوا والله سحل بقو تنجي دوي هب نفس قزبة ثلث كربقها بين أبون لأنه حقشون هو الله هو الذي خلقها يوجو بترها نوجب نفس انت بيجرو بترها نستعادين ثيك نفس الأحوال نثيد ثلار هيك تنجي نثيد ثلار ماشينا قاجز نثيد ثيك باتشونب يقول حال ثلو شيء سخباتشونا ثيك رون ثرو نثيد سريجو نثيد الله سيجرو تشاي الله استعادين ثيك نثيد حال ثيد ثلب هتين الله سهر لبقونني بنفس الثقة بين أبون الله الثقة أبون قتل بنفس ثواب له بقول أتصبح الرجال ده تنجي شهوات نقي جيشان قبل الرجال ده تعاطف الزحمة بجيراتشون تعاطف الزحمة براتش بتقبل القاعدة بقول بالله مثال تبصون كاك أحل رعنا تنجي كاك باز كل بقول شو بصون مانشستر بقول ده نقي باقي زي ما نقل يخل بقول شيء أنا باقي نقي عجد أبرا بعدين خليه كاك كيجنا من عجد أبل بقول عجد كاك باز أبون رقول شو رمخل خدو جراك شو لبوجو مشجيتال إن الدشون تسكروا كريبوجو جماعة تلو قلات كنوا تسكروا كريبوجو ديتش جماعة تلون كقبلا واجلوجو مشجيتال ده هبجو الله تنجي إنسان استعاد تلو زحمة لباتشي تنجي قصيت أدي واقين صرورة تسكا كيتشوري مشجيتال ده واجين تنجي أذكر الهريز عن دعاء الهريز عن مشجيتال ده جاني وشيء تنجي زحمة تجوبوجو خير نكبي قوم تلوجو ما تلقي باتشلوجو تماخ براحات بقى درقوك إني بتلوجو أميرس زخا هب زحمات لباتشي هب كل تنجي حقات اللي نثرجو نفس تتسقى ذهبه نفس الأطباق أو هيتلي كل هب غارز كل رق عدل شو يقول بكتاك الله نثرج هذا كربجو دودا خيل خا حق ثنقط أدعنا الله هس في نمنجي نفس الله دند جهاد بيز كل منوخ نفس سونيز كل منوخ قرآن الله نثرج بيانه بقوله قرآن الله جديد وخيرية بقول كلام الله سبحانه بقول نثرج نفس سونيز كل قاعدة خدوب بيتشلبوجو ولو أن طبيبا كافرا شو كافورا بتخترس أي ورشس مثل شخص صحيح بقول تأسيب شخص دودا بيتشلبوك أرو أنا نيلا فلانا تنجي بيشون دو بطل طعام نفمر هان كنا زي مثال تبصيزه هب هان كنا يخدو يزرال هبلا دور أنت يخلي دوتس الصبر وهبيز كل هب هان كنا الله صابون هب كافورا وتخترس هب أبي الله دور شخص صحيح بوك إن العلو دوتس هب هان كنا تهزي بوك أن الله طول خنتسا شانك شاري خدي حيوانات بهولار الله دي عيالهم بهولار الله بيجرا بهولار الله أبوني كوا آدم الخا زنجي شاب بهولار أبون ما خد تخترس أبونا بهولار أبو أنتو يدان دي كوارو أنشي أباك الله ولوجو بيتقالن الله هسن تدا القرآن ده ما سلمو بالله خيراتهم القرآن ده نفس الدان دي حدث كل قاعدة كفورة وتخترس كما سلمو بالله تدا هيبقو قاعدة نفس الحدث كل قاعدة خدوا قبل بقول أفكان قول الأنبياء المؤيدين بالمعجزات زنجي ونشيل خدودا أسكوب جال معجزة تزدخلون شلها رولشون وقال الله سيد الله أورق زبازو راعي وقول الله تعالى في كتبه المنزلة تنجي الله سرشتر القرآن اللي جانبوك ثم قال الله سو كلامك أقل عندك تأثيرا من قول طبيب كافر دودا أسكو هب كافور شيء السول كافور تختر السول راعي الدسجي سيكون عدب عنا بشلبوك أدعنا الله سو راعي الله سويت أورق سو راعي معجزة تجتون أنشوفت حساب يكون تتسا تخترس نتدا أول بوجو دوي هان كوناز بهولارو دورشة خاطر ساعتي بوك نفعله أنشي أورجس أول بوجو عليه الصلاة والسلام دوتس عراقه قز بهولارو اللي لون دورشة خاطر زرال بوك نفعله أنشي تخترس أبرو ما خاطر شيء خاطر زرال هيك بوك إنه هان كوناز شيء أول بوجو أدعنا الله سكو حرام هبورب شيء خاطر زرال بوك أبرو عراقي هيك شيء شيء أول هيك أنشي كنا شيء كراو كافورو خدوج أول بوجو تنجي بسرمانو جيقول مثال شو بس إذا كفورة تخترس جندي قرق الله كرا فكرة درقون جندي مقصنا وعقل دقيقون
جندير سنجي داهب علم الدقير قون هس بيتسر راعي دوي علم بقول خامون بسور من الخلق ونجيب حلال تشخص وصابتيت سنة لغوص بيتسر جيو بني تريجر وبيتران الله اسكي هس سنجي معجزة تلقيت لون يشتروا أوارق زبيجي هس بيتسر راعي دوي علم هج إلى درجة أبادي يب روقة صابتيت سنة هبج نيت أورز كارو دينا توتصل نيت سنجي نيت كو عداو إنسان براتشس بيتسر لقيش عنا كيز كلل سنجي يسوق عينك كذا كلار نورج كورو يسوق كعينك كل ثوني ثروج مخال أوجي نيل كريجر بتران الله سم متعتي يسوق عينك سنجي أسويت أرى ثونوج خيري وأورق عليه سدوس المعجزات هالجون سنجي خاصة خاص كون نتر أورق كنانيجي أورق زبازوجي بيتشات لونجيوجي خاتم الأنبياء يسوق عينك كنا تبع عنا موجي إذن تدا كتاكل دا الله الأورغز كول دينا توصل نتلت سنجي تأتسبس إرجال نتيجة بتران ناس مثلا هبيز كله استعد نتلك نتلك أو جلتي دثلك تختو زواج ديش ثلك استسلك خدوبي فيا ليت شعري ألم الصبر تنجي عن الشهوات أعظم شدة تنجي دودا شلراك على كل بوجب أنت وات والمدة أو ألم النار في دركة جهنم دودا على شل كل بوجب تنجي غب شهوات هذا سان كنش على مخد إنسان زحمات اللي بوجو خايب وهيدين قبراتش داروه بالمخد كي إنسان زحمات اللي بوجونا وكله بيز بطلور تشوفنا مثال طلع درابه هيقز بطلور تشوفنا الطلع بدرابه هيقيجي هب وكل هبيجي تسيكون زحمتها بيشلا بوجب تنجي هب أنت يلا المنتور يلا سنجي خير سنجي هيدين قو بيتران الله اسمه تلقي نتلي بطلع بجول لسنجي عرق مختل لسنجي قلنا لسنجي خوبا شنو بجو لسان كونش لسان صبرها بيتسيكون زحمتها بيشلا بوجب راح تلقى صداب جانب صبرها بيلسنجي هنا تسيكون زحمتها بوجب اللي الأورغز كودينا ثلاثة بصور وبي راح تلقى أبوجو جيب أنت زبولب جيب حكيزي كولار يكون صفاتها برو قرآن الجانب دونالدو بوجب تصابوجو تسنجي تصابو بها بجو تسنجي راح تلقى قوية تلقى مثال بشوار بجو أي دونالدو إنسان است حكيزي كولار بجو الله سكيد إنك أدي بتشالر الله أخيرا تلحس عذاب أبونا نجيب حكيزي كولار بجيب أنت زبولبوجو إذا أنت دهب دونالدو أنت علو ركيرون تختار سوقي أنيل شو أنت صاحب بيزي ثاني الحط ولا شعي الله اسكو ما ثرى شو مقول نتلي دارو نتلي إنستروكت بو قرآن كحديث كي اسمعتو قيقاز نتلي تجار وقت كلا قادر بهج أناني يسول راح على جاني صبر وهبيز كله بيحق بوكين كلخ إذن يحبوا شوات أناني راح تلصق على جاني صبر وهبيز كله بوجين أبو جين دراك على كل شوات أناني صداو جاني كلها بخدوني الله العاجي جبتنجي راح تلصق على كل تنسنجي برسولارب إلا جاني كلون يحبيز كله بقولني خدو تنجي جراح كي حكينا وبطلق خدينا بخ الله استيكنا استفيق تيجي حق جو حق في بيك زي هب قبولها بزي هب قبولها بالدخول النفس كي كنت زي اللي الحاط يجي بزي هب تنجي شيخ خلص مجبرك اللي الحاطون إبراك بتصل بزي إبراك بتصل بزي نتي الله استنجي رحمة الطرال أستر زبي ولي زبي علين زبي إزداد سرقي خادي زي إزمات خاز الله استفيق تيجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى الصلاة رحمة